بلطي تو يعمل في les hits. علاش؟ خاطر وصل معناتها فات حتى international بلطي، معناتها حتى في الهند عندي اصحابي في الهند يقولوا لي نسمع فيها ليلي هنا. تتمنى تولي كيف بلطي نهار من نهارات؟ bien sûr، هذاك نجاح مش كيما بلطي، هذاك اسمه نجاح، نجاح بلطي الناس الكل تتمناه هذاك، فهمت؟ donc بلطي ما نجمش نقارن روحي تو بلطي ولا نقارن، صحيح معناتها فرد génération مع بعضنا، اما بلطي راه حاجة اخرى. بلطي justement انا حبيت نسالك من وقتاش بديت تعمل الراب؟ من 99، من عام 99، 99 معناها غرام بدا كي الناس الكل، ميكرو غني هب، ما فماش لا يوتيوب معنا حتى شيء. هو اليوتيوب معناتها déjà هبط وقت اللي تعمل يوتيوب هنا، معناتها حاجة تضحك في تونس، معناتها شوف العباد قاش عندها يوتيوب، احنا تحللنا في الثوره. في الثوره. donc ما كنتش معمل على حاجة اسمها يوتيوب، نحسب كان les réseaux sociaux فما كان فيسبوك، تو يوتيوب، انستغرام. سهل لكم العملية اليوتيوب. bien sûr، déjà ولات نوامر تحسب بالدنيا، donc voilà يوتيوب باهيه وخايبه برشا عباد، فهمت؟ تلقى talent مسكين حتى في الوتري راه ما عاد فماش نسبة مشاهدة، كان الراب كي تشوف تلقى نسبة مشاهدة معناتها في جمعة يعمل لك يفوت لك 100,000 ولا 80,000 ولا حتى مليون، فما عباد تفوت مليون في نهارين. وتري les anciens مثلا ما نعرفش انا القامة الكبيرة لطفي بوشناق par exemple، c'est rare باش تلقاه يفوت مليون في على خاطر génération تاعو اللي تسمعوا ما عندهاش مع اليوتيوب، فهمت؟ مستانسين بلطفي والفنان وترين في التلفزة.